فاش كنقول لك عاود ال conversation بزاف، يعني اسمع ليها بزاف، انا باغي يتبرمج لك اللاوعي ديالك، ما باغيكش تحفظها ولا شي حاجه. وفاش كنقول ما تحفظهاش ولكن اسمع ليها بزاف، كاين اللي كيقول لي ما كيفهمش، كيقول لك كيفاش غادي نسمع ليها بزاف ولكن ما نحفظهاش. okay، قول لي كيفاش كدير تهضر بالدارجه، كيفاش كدير تخرج لك الدارجه، كيفاش كدير تفهمني دابا، وبلا ما دير لي الاعذار ديال انا تزاديت بها، انا حياتي كاملة وانا كنسمع ليها، هذه هي اللغة باش كنهضر ديما، خلاقيت فيها، هذيك الشيء كامل مجرد اعذار. لا، شرح لي الطريقة كيفاش كدير تخرج لك راسها، وبلا ما تفكر في حتى شي كلمه، وبلا ما غير الفكرة كتخرج لك هكاك راسها، كيفاش كدير ليها exactly. هنايا كيلعب اللاوعي ديالك، هو اللي كيتحكم لك في الجسم ديالك، هو اللي كيخليك تهضر باللغه. واللغة باش تدخلها نتايا دغيا، وهادشي اللي كنعتمدوا عليه هو اننا كنعاودوا نفس الحاجه. علاش؟ حيت اللاوعي ديالك كيحتاج للاعاده ديال نفس الحاجه. بحال دابا مثلا عطيتك تسوق مثلا شي طوموبيل، ياك؟ وبغيتك تتعلم فيها، انت ما عمرك ما سقتي وبغيتي تتعلم فيها، وبقيت كل نهار ولا كل ساعة نجيب لك طوموبيل جديده، هاك تعلم، حيد هذيك، هاك تعلم هذه، دير هذه، نجيب لك كل طوموبيل وكيفاش دايرة في الشكل ديالها، ما كيتشابهوش، في كل وحده فين عندها l'embrayage، كل وحده فين عندها l'embrayage، by the way بال English هو ال clutch. And واش غادي تقدر تماستري هذيك السوغان؟ of course غادي تماستريه، ولكن غيضرب عليك واحد عام، عامين، 3 سنين. وهذا الشيء اللي درنا مع اللغه. اغلبية ديال الناس اللي هضروا بها كيمشي كيتفرج غير اي حاجه، كيمشي كيسمع لاي حاجه. فاش كتسمع لاي حاجه، بحال اللي بغيتي تقول كتصعب على اللاوعي ديالك انه يدخل اللغه. حنايا شنو كنديرو؟ كنعطيوه واحد ال conversation اللي قصيرة وكتكون حقيقيه، تبدا تعاودها له بزاف. عرفتها انها كتكون ممله، ولكن انا ندير لكم واحد ال plan ان شاء الله في ال page على ان باش ال English تولي غير تسمعها تولي تفرح، ما غاديش تبقى تجيك مملة في دماغك، ولكن ضروري غادي تعاودها بزاف. ولكن شنو كنقول لك؟ عاودها وانت كدير شي حاجه، مثلا كتمشى ولا كتسيق ولا كطيب ولا كتضارب مع شي واحد، ولا المهم دايرة فوتنك كتسمعها، ولكن ما تكونش مركز مع شي حاجة 100%، مع شي خدمه، ولا تكون بحال هكا 60%، شي حاجة اللي روتينيه كديرها، مثلا كتسوق، حاجة زوينه، and تخليها كتعاود. وفاش كتخليها كتعاود، كل مرة كدير واحد قسم، قسمين، ربع ساعه، حتى كتجمع في المجموع واحد ساعة ولا ساعتين في النهار. هذيك ساعة ولا ساعتين بها كتبروغرامي دماغك على ديك اللغة الجديده، وديك ال audio ولا ديك ال conversation بلاصة ما تعاودها غير واصلا ما خاصهاش تكون طويله. يعني تقول لي بودكاست، نتوما كتسميوهم podcast، by the way podcast ماشي هذاك هو، anyways ما ندخلوش في ذاك الموضوع، but ما خاصوش يكون طويل. الا كان طويل كيصعب عاوتاني على اللاوعي ديالك، فهمتيني؟ خاص يكون شي حاجة قصيره، 5 دقائق ما تفوتهاش، and تعاودها بزاف، تعاودها بزاف. وما صالحش انك دير لها غير ربع ساعه، ربع ساعة بلا ما دير، اللهم غير سير، فهمتي؟ سير بدا تسمعي لاي حاجة وما ديرش ربع ساعه، حيتاش ما غاديش تعطيك النتيجة اللي بغينا. but هذيك النيت غادي تعاودها السيمانة كامله، وكل سيمانه وغدير حاجة جديده، كل سيمانه غدير حاجة جديده. شنو غيطرا؟ اللاوعي ديالك غيتبروغراما على ديك ال English اللي انت كتسمع. okay، so الا سمعتي لواحد ال English اللي فيها تعلم وفيها داكشي، ما غادي دير لك هي والو، حيت بزاف جاو عندي قالوا لي سمعت لديك ال English ديال اوكسفورد ولا هادي ساعتين في النهار لمدة عامين. تخيل معايا عامين، واحد خونا وما كيقدر يكون حتى شي جمله. يعني ما تسمعش ليا ال English اللي فيها القرايه، سمع ال English العادي، يعني هضره وصافي، ولا روسون ولا شي حاجه، المهم شي حاجة عجباتك تبدا تسمع ليها. and ما عرفتي ما تسمع، انا راه كنحط كل سيمانه شنو تسمع ليه. بحال هاد السيمانة راني حطيت لكم الفيديو ديال راه شرحتو لكم بالمضمون بالدارجه، ومن موراها كتبدا تسمع له بزاف. حطيت لكم فيديو، خليك يا اما داونلوديه ولا حطيته في ال group audio. anyways حيتاش في ال group سولتهم كما كتشوفوا، قالوا لي كيسمعوا، قال لك قلت لهم شحال غادي تسمعوا؟ قال لك كاين اللي غيسمع 15 دقيقه. المهم نص ساعة كبداية مزيان، اما قل ما كنصحكش بها، حيت ما غاديش بروغرامي اللاوعي مزيان. so. And النطق ديالك كيتطور مع الوقت، كلشي كيتطور مع الوقت. وفي هذا ال page هذه غادي ندير لك بزاف ديال ال practice، بغيتي انت ال practice، وغنهضروا على العقليه، نحيد لك ديك الخوف وديك ال stress فاش كتجي تهضر كتبلوكا، ما كتعرف ما تقول، ديك الشيء كامل غنخدم لك عليه. So just دير follow، انا راه كنفيدك يوميا، كنفيدك، ما غاديش نعطيك شي حاجة تخربيق ولا. Anyways guys، have a good night and have a good day اذا كان your day، but see you next time، take care، bye.